احنا حطينا كوبايه ونص لبن، وحطينا كيس خميره فوريه، وكيس كيك شيف، وحطينا معلقتين سكر، وحطينا كمان زبده، حوالي ربع كوبايه كده زبده، او نص كوبايه زبده. وهنحط عليها كلها 5 كوبايات دقيق، وهنعجنها بالعجانه وهنرجع لكم تاني. حطينا 5 كوبايات دقيق، وحطينا كمان 4 معالق زيت، وهنبدأ ان احنا نعجنها بالعجانة، ونخليها كده تتفرجوا عليها اللي هنعجنها. كده العجينه بعد ما عجناها في العجان كده، هي ايه عاوزاها، مش عاوزاها تبقى بتلزق السنه كده بسيطه، ماشي. وهنعمل بقى ايه، هنطلعها كده، بعد كده هندهن الطبق دوت زيت، وهنغطيها ونسيبها تخمر شويه، وهرجع لكم تاني. كده بعد ما العجينه اتخمرت، هنطلع كل الهواء منها. وكده انا دهنت الصينيه بتاعتنا بزبده، بطنتها بزبده، ومقطعه عندي الحشو بتاعنا جبنه، اي جبنه مثلثات، او اي جبنه ملهاش طعم. وعندي هنا عامله برضو معلقتين كاكاو خام، ومعلقتين سكر، ومعلقتين قرفه، علشان نبدا نعجن بيها. انا هوريكم دلوقتي العجينه عامله ازاي. هنعجنها وهنبدا ان احنا ايه نقرصها ونحشي بيها الحاجه. كده احنا كورنا كل الكميه اللي كانت عندنا. هنبدا بقى نحشيها لكم، هوريكم احشيها لكم ازاي. هحشي معاكم كده واحده اهو. نبدا نقفلها كده لو زياده كده اهو اهو، وهنبدا ان احنا ندخلها كده في الخليط بتاعنا، وهنبدا نرصها هنا في الصينيه، نص الكميه كلها، وهوريها لكم تاني قبل ما ندخلها الفرن. كده بعد ما عملنا الصينيه هنسيبها تخمر شويه قبل ما ندخلها الفرن، حوالي ربع ساعه ولا حاجه. بعد كده هندخلها الفرن. الكميه دي عملت معانا ايه صينيتين، فهندخلها دلوقتي. كده هنعمل الصوص بتاعها. هقول لكم الاول، هدخل اول الفرن، بعدين ارجع لكم نعمل الصوص. ماشي. دلوقتي بقى الصوص بتاعنا هيبقى عباره عن ايه، جبنه اي جبنه مثلثات، بس اهم حاجه ميبقاش لها طعم، ولبن بودره، وكمان حطينا كيسين كريم شانتيه اللي هم الصغيرين، وحطيت عليها عسل. لحد حد يحط عليها سكر يحط عليها سكر عادي. هنضربها طبعا. هنبدا ان احنا نحط عليها ايه ميه ساقعه جدا او لبن حسب ما انت حابه. هنبدا نعملها كلها، هنضربها كلها في بعضها، وهوريها لكم دلوقتي. ده كده شكل الخليه بعد ما طلعت من الفرن، بعد ما استوت. ده صوص كده بعد ما احنا عملناه بالمضرب، بعد ما عملناه بمضرب البيض. هنبدا دلوقتي نحط الصوص على الخليه ونسيبها تبرد شويه، بعد كده بالهنا والشفا. لا مش كدش لا مش كدش يا عمو، لا مش كدش والله. لا هو الشكل انا بتكلم في عموميات. هي عندها حق، هي وعندها نظريه معينه. يختلف في الاراء، بس هي عندها حق. برضه لو انتوا حبيتوا تضيفوا عليها مثلا اي صوصات تانية، انا بحب احط عليها لبن مكثف محلى. انا برضه عاملاه في البيت. ده شكله اهو، هو معمول هيلسي شويه. لو حد بقى حب يعمله ان هيلسي براحته، بس انا عاملاه هيلسي. هنبدا برضه نحطه عليها كده. ده كده الشكل النهائي، والهنا والشفا.